السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احمد وهذا فيديو جديد فيديو جديد. فيديو اليوم راح نكمل لعبة الالغاز Cube 2. اللي ما شاف الفيديوهات السابقة راح تلاقوا الروابط تحت في الوصف. بدون ما نطول اكثر لا تنسوا ال like والاشتراك و let's go. okay لا ما في نسمع. okay ايش عندنا؟ نسيت اللعبة. طيب نحكي انداس هاي. okay بحكي كيف جد. طيب هاي ايش تسوي؟ هاي تقرب هاي. تمام وصلت الفكرة اتوقع يعني. خلينا الوحدة على هاي، نيجي هون. ها كيف بدنا نجيب هاي على هاي؟ معلش المخ لسه ما اشتغلش يا اخوان. ها والله صح هيك ولا؟ let's go. okay okay كسرت. طيب اتوقع صح اللي عملته، خليها لاخر اشي يعني. سيرجعها لما تيجي تضرب بتركها هيك. مية مية boy. طيب خدي معاكي صح؟ let's go. okay خلصنا من الغرفة هاي بس. طيب بس هيك اتوقع خلصنا منهم كلهم. نروح على الباب الرئيسي صح؟ لا لسه في هاي يا جماعة. انا بتذكر اني دخلتهم كلهم بالبواب. خلينا نشوف هذا. مش عارف المشكلة فيها كثير ابواب. بدي اطلع في مجال. ممكن تنزلوا لي هون مكعب تطلع ولا ايش؟ okay طيب تمام. بعدين وين لازم اوصل؟ لازم نضرب هذا الهدف. okay ارجع. لا خلص خلص ارجع. او ليش ترجع؟ كلهم مكعب. لا هون مكعب. هاي اخ ايش بدهم اياه؟ ليش حركت؟ انا بقلبك من هون. كيف اطلع فوق؟ okay وصلت الفكرة. معلش يا اخوان نطلع هون احنا. ايوه كيف؟ اللي طيرنا. تمام. طيب بعدين okay تمام. ننزل كمان واحدة في هاي. ارجع ارميها. مية مية. روح زين. مية مية بقى. خلاص شغلنا. في ايش فوق؟ معقول لازم اطلع فوق؟ والله بجوز. هيك. طلعنا فوق اول اشي. لا ايوه تمام. كيف هيك؟ ايوه مية مية بقول. سويتهاش منيح ما نزلت. okay هيك خلصنا هنا. طيب وين نرجع؟ okay صح سوينا مربعين من 4. خلينا نطلع فوق. يعني سوينا غرفتين احنا من 4 غرف. اتوقع اني قربت اخلص اللعبة. هاي ايش تسوي؟ جيبها هون. طيب تمام easy. بعدين ايش بدنا؟ نطلع هناك. طيب هيك. طيب let's go. هاي مؤقتة هاي؟ لا مش مؤقتة. تمام بس نطلع فوق كيف؟ عرفت كيف. طيب let's go. المخ شغال يا شباب، المخ موجود. خلصنا هاي الغرفة كمان. مية مية. خلصنا هاي الغرفة كمان. هاي الغرفة الأخيرة صح؟ الرابعة أتوقع. okay مصعد كمان مرة. يلا نشوفكم بعد المصعد. okay نرجع تاني بعد المصعد. ايش منتظرنا؟ okay هيك شغلنا كل شيء يا جماعة. Now what? Any clues on how to activate it? سامع والله. ايش حكت؟ Okay, you're closing in on the beacon. هاي طيارة هليكوبتر. Emma, can you read me? What is it? What do you see? This isn't a space vessel. What do you mean? The beacon. It's not coming from an escape pod. It's from a human helicopter, like the one we used to travel to the dig site. ها؟ Emma, where are we? This doesn't make sense. Emma, tell me where we are. No. We stopped it. Oh my god. This is... What? It's... Millie, I need to get you out of there now. I'm going to use that beacon location to try and extract you. Give me 1 minute. Emma, what's happening? ايش فيه؟ One more second. Emma! ها ايش اللي صار؟ كلنا هوا. كل اللي عملناه على الفاضي؟ okay هذا ايش بسوي؟ what؟ ايش هذا يعني مش فاهم. طيب شرح اي اشي. شو هذا الزيت يعني ليش؟ طيب خلنا okay هذا بخليه يصير زحلق. okay okay اتوقع اني فهمت. I want to say that I love you very much. There is so much I should have said before I left. And there is so much. عم تحكي هاي؟ ها في نار. Please hold on for me. طيب ايش النار بتسوي هاي؟ نحرق. ها ليش وقفت هون؟ okay let's go. عجبتني الفكرة والله. Hell no، ايش اللي بيصير هون؟ طيب بدنا نجيب نار على الباب هذا. هاي ايش؟ لازم اسوي نفس الحركة. بس البرتقالية هاي لازم تكون شغالة. كيف بدنا نخليها مولعة؟ okay نرش هاي. ايوه let's go. والله اني مخي صار يشتغل يا اخوان، جد ما كان هيك. okay خلصنا ال level. okay شباب هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، فتحنا مرحلة جديدة او حياة جديدة وفتحنا منها مرحلة. بالفيديو الجاي ان شاء الله بنكمل، والفيديوهات السابقة اللي ما شافها راح يكون تحت في الوصف. لا تنسوا ال like والاشتراك وبس، peace.